السلام عليكم. نتمنى انكم تكونوا لاباس وبخير وعلى خير. اليوم مشيت للسونتر ديال بنوتاشفين، هذا كان نهار الحد يعني البارح. المهم نهار الحد مشيت للسونتر ديال بنوتاشفين وشفت شي حويجات زوينين فيه، وكان عامر بزاف بزاف عامر. تخيلوا ما لقيتش فين نجلس. اخر بلاصه مشيت لها غتشوفوا معايا فين مشيت وشنو شفت، التخفيضات اللي دايرين، واحد الحاجه زوينه بزاف عجبتني، ولكن ماشي بالمستطاع ديالي. المهم انا صورتها لكم، شوفوها معايا، واللي ما شرا يتنزه. يلا خليكم معايا. دير التويتات. كاين مازال زعما حطيت شي حاجه زعما داك صح نقدر ندخل نصور هنايا غادي زعما تصوري فيديو. نصور فيديو. ما تحبسيش ندخل لداخل باش تصور باش نوريك الفيديو. اجي
AOG technologie allemand. Un an de garantie. Oui, كاين un an de garantie. فيها 185 plus 190. داكوغ نديرها من بعيد. Oui. Capacité de congélation 13 kg. 24. 24 ans. 24 heures كتكونجلي 13 كيلو. 43 ديسيبل بالنسبه للصوت ديالها. هاد الموديل هما لي كومبيني ديال السين. الكومبيني ديال السين فيهم لان فيزيت كومبيني هو اللي كيكون فريغو ديالو تحت ماشي الفوق. سي بون صافي مزيان. هذه كدير 4000 4300 4300 ديال. ويربول A plus. A plus au niveau de consommation énergétique. Consommation énergie soit A plus soit A2 plus. A2 plus يعني قد ما تزاد لي بلوس قد ما كيكون الكونسوماسيون ديال الضو كيكون قليله. ايوا وهذه هذه A2 plus. هذه لا مارك ديال بوش انوكس 2 ans de garantie et 10 ans على الموتور. الكومبريسور. هذا محلها. Oui. Faire 2 tiroirs et plateau. C'est ça le prix initial, c'est 6800 le prix initial ديالها. Après, elle va solder كتبقى ب 5700. داكوغ. فيها تمبيراتور كونترولي بالنسبه لك على قد السلعه اللي كتعطيها على قد البروده اللي كتعطيك. هكا صافي في الماتيغ ديالها كتكونجلي هادي كتكونجلي 13 كيلو في 12 12 ساعه كتكونجلي 24 كيلو. لا ميم شوز هذه بورش مع سامسونج. نو بوش انوكس وسامسونج كارفانيزي ماشي انوكس. A plus ماشي هي A2 plus. A2 plus كونسوماسيون ديال الضو هذه طايحه على سامسونج قل من سامسونج. هذه سامسونج كتعطيك عام غارونتي وكتعطيك 10 سنين على الكومبريسور على الديجيتال انفيرسل. بوش كتعطيك عامين غارونتي و10 سنين على الموتور. داكوغ. وهذوك اللي عندكم بحال دي باك. دي باك بالنسبه لي باك اللي عندنا لي ديو بين اريستون بين سامسونج بين ويربول وكاين الباك ديال السياره اللي كيكون فيه اكثر من 5 ديال لي زاتي 5 ديال لي زاتي هكذا. اسمح لي عافاك هاد الثلاجه هذه هاد التريك هذا وتقدر تشرح لنا هاد. داكوغ هذه parmi لي زوبسيون لي نوفيل كوليكسيون اللي داخلين دابا حاليا. هي ايكونوميك في بالنسبه للموتور ديالها سي تري ايكونومي. كاين ناقص في كونسوماسيون حيت فيها كومبريسور بلاط لي تريس وفيها سيستيم ملتي اير فلو. سيستيم ملتي اير فلو هو انك يقدر كيف ما البرودوي كيف ما تحط كيف ما تيبقى ما كتحافظ عليه بتويكوني. فيها هاد لي زوبسيون ملتي اير فلو ان البرد تيخرج هكذا وتيعاود يدخل كيتريسيكلا او ميم طون. بليس فيها ان فيها الفلتر ديال الريحه لداخل ملي كيكون ملتي اير فلو البرد تيخرج كيدخل كيتصفى تيخرج بارد عاوتاني باش كيتريسيكلا. هاد لوبسيون كاينه غير في ال جي وكاينه في بوش واللي بروميير كاليتي اللي كاينه فيها هي ديال بوش.
فيها 3 تيغوار. اييه داكور سيدي. حتى هي كتعطيك عام كارونتي، كتعطيك 10 سنين على الكومبريسور. واخا نمشيو نشوفوا لي ديو لي باف. لي ديو كيبداو من ويربول، كتعطيك هادي ثلاجة نورمال بلس ماكين الصابون 6 كيلو. Et le prix si 7000 dirhams. bon 6999 هي ديك 7000. سامسونج كومبيني فريغو تحت 372 لتر، وماشين لافي ديال 6 كيلو ديال سامسونج كيبقاو 8200 8200. لي كومبيني وهذا تمنا اي 3 تيغوار تحت. هادو لي باك دو رونجمون فوالا. سيدي باك نوار، هذا ديو نوار ديال ارستون. ارستون سي بروميير غام ديال الغام اونتري ديال ويربول. Ariston c'est une marque. سي اون مارك اللي تابعه ويربول. D'accord. تابع هذا استيتيك كيكون نوار، كيكون ديما كيتسمى استيتيك نوار. كومبيني حتى هو فيه فريغو تحت 3 تيغوار فريغو تحت بلس رونجمون واخا فريزر كونسول. كتمشي معاه ماكينه الصابون هذه ماشين لافين. بجوجهم تيديروا 8300. وهذه سامسونج ثلاجة بلس 7 كيلو هي سامسونج دايره 9500 9600. الثلاجة اللي فيها توين كولينغ هو انك عندك الحق انك تقدري تردي الفريغو الثلاجة، اولا تطفي الثلاجة وتخدمي الفريغو تخلي الثلاجة، اولا تطفي الثلاجة وتطفي الفريغو وتخلي الثلاجة خدامة، اولا ترديها كاملة الثلاجة. واخا شحال اللي بغيت نسول عليها. هادو لي باك دو رونجمون كاين اللي كيكون صغيره وكاين اللي كيدير على اكسسوار شي حاجه خفيفه على تحط فيها صافي ما يكونش فيها شي حاجه كثير. هادو لي باك دو رونجمون معاها هاد ماشينه لافي هادي. ماشينه لافي سامسونج 7 كيلو. هادي طومبوراتور طومبور ديامون ما حيت كاين فيها طومبور ديامون وكاين فيها الادواش وكاين فيها ايكوبار. انا وصلت لهم انا نشرح لكم. هو واخا وهذه هادي ويربول ديو اها مع 7 كيلو 9400 9500. سيارة 4 بياس 10000 درهم معك ثلاجة معك كويزينيير 4 ديال لي فور بلس فور لتحت 4 ديال لي كوان بلس الفور لتحت معك 7 كيلو ديال 8 كيلو ديال السيارة ماشينة لافي اي 42 تلفازة. Il y a des questions sur disponible. جو بونس هنايا 5 تاع لي بياس. Non, 4 pièces. هذه تلفازه تلفازة 42 سيدي. تلفازة وثلاجة ماكين صابون وكويزينيير. هذيك فوق كويزينيير كيتسمى كويزينيير كامل بلي فور ديالو. شكرا. وهذه سامسونج عاود 11200 11000 نو 199 11200 حاول كيف 119 11200 11200 نفس لوبسيون ديال توين كولينغ ميم اوبسيون توين كولينغ تقدر تردي الفريغو الثلاجة تردي الثلاجة كاملة الثلاجة لا اولا تطفي الفريغو تخلي الثلاجة اولا تسمع هذا هو توين كولينغ يا سيدي. بلس ماشينه لافي ماشينة لافي 8 كيلو 8 كيلو. هذا ايكوباب ماشي طومبيراتور كونترول. ايكوباب صافي كتسبن بالرغوة. واخا ما كاينش اللي كتنشف ما كاين عندكم سيشلانج كاينه عندكم؟ سيشلانج كاينه ما داخلاش مع ما كنمشيش في الديو خاصكم نورمالمون تدخلوها مع لي ديو مع شكرا. هذه تا هما لي ديو هذه لي ديو شوفوها ديال ويربول
كيلو. هذا كومبيني ال جي حتى هو ديال لي كومبيني كيدير 7200. لا ماشين كدير 5 مليار. Alors le total c'est 7199. Non, 7199 بالنسبة Voilà. للكومبيني. ولا ب 5 مليار 14200. كنتسنى فيك احمد. مالي لافيستينا فيكم الماجيك يعطيهم في هذيك ديال ارتير صغيره. بارك في راسك. كنت كثير لا. داك. بالنسبه للماشينه لافي راه ديريكت درايف. اسمح لي. ديريكت درايف. دابا سامسونج عندها ايكو باب وكرو عندها كروه صغيره، عندها عيار مع الكروه، عيار مع الموتور مع الكروه. اشرح لنا بالضبط، تشرح لنا غير بشويه بشويه. الو هذيك الاخرى ماشينه لافي بالرغوه قلتي لينا. كتخدم بالرغوه. بالرغوه. ولكن فيها ديجيتال انفيرسي اللي كيكون كنهضر على الموتور. ديجيتال انفيرسي هو الموتور. الموتور ديجيتال انفيرسي كيكون فيه واحد كيكون حتى هو ما فيش كروه، ولكن فيه واحد العيار مع الموتور. كاين واحد العيار هو اللي تيدور معاه باش كيدير. هذه ديريكت درايف من الطومبورا للموتور. من الطومبورا ما فيهاش كروه نهائيا. من الطومبورا للموتور. انا ماشي مشكل، انا جا عندك الثلاجه قلتي لي على ديك البيك وياك. الوغ هنايا 11700. هنا 11700 بين ماشين لافي وثلاجه. ثلاجه بوحدها دايره 7800. داكور. صبري معايا سمحي لي. يلا. الله يسمح لك. 5 بياس. فطاب كويسون ديال كاستري ديال 5 ديال لي فور. 5 ديال لي كون. وهذا لا فوند ماشي لا ماي. كيكون لا فوند ماشي لا ماي. اينوكس 100%. هنايا فور ديال 45. ماشينه لافي 8 كيلو. ثلاجه ديال 432 لتر بلس تلفازه ديال 32 بو. Alors le total c'est 43 بو. 13000. 13000. عندكم شي حاجه اخرى؟ بالنسبه لي باك هادو هما لي باك اللي كاينين ديسك. الماشينه لافي اللي ايكوباب اللي كتنشف. سيشلانج. سيشلانج. هذه سيشلانج؟ نو. هذه سيشلانج 10 كيلو على الساعه. كتصدن 10 كيلو وكتنشف السكين. سيشلانج كتلقى عندها الباك ديالها ديفيرون عن النورمال، كبيره على شويه زيد على بعض. هذا نحل نشوف. هنا كيكون برودوي حتى هنا كيدير شي معطر اللي عندك شي معطر ماكسيموم ولا شي حاجه اللي كديري فيه. وهنا اللي كنتي غدير البيت كدير واحد غلاقه ديال اتشي لا مارك اللي جافي. ولكن الا كانت البيت صافي. الا كانوا ملونين الحوايج ما يمكنليش ندير فيه جافيل. وي بيان انا كنقول لك في البيت صافي. وي داكوغ سيدي. الوغ هادي سيشلانج؟ نو هادي سيشلانج 9 على الساعه. سيشلانج 9 كيلو على الساعه. ايوا سيدي هادي ديال كاندي مارك كاندي مارك ايطاليان كتعطيك 2 زون غارونتي 10 سنين على الموتور. اي لو بري سي 4800. لو بري سي 4799. 4800. بالنسبه لأ او جي سي مارك ايطاليان سي مارك المون تكنولوجي المون كدير 900 درهم. سيشلانج 10 كيلو على الساعه. بريسك 9000 درهم. 9000 درهم. وي داكوغ. الوغ هادي حتى هي سيشلانج نو؟ نو هذه عاديه. 13 كيلو. هذه نورمال 13 كيلو. سيشلانج كيما قلت لك ديما كتلقاي الساعه على 9 على الساعه. 10 على 8. داكوغ. ديال سيشلانج. ودي عافاك اسيدي هنايا شنو هي؟ هذه ال جي. ال جي توين ماشينه لافي توين.
ماشين لافي. توين. داكور سيدي. هنا كيكون البرودوي ديالها كديري هنا تقدر تحطي البرودوي هنا ديال هذا ديال ليكساس ديال البرودوي هنا التيت كيكون دو اللي كديري في هنايا هنا كتزيدي عاوتاني كدير سلاكسيون كلشي معطيك الحل واخا وقلتي ديال اللي لتحت وهادو. نعم هادو الجوج كيتحكموا على حسب اللي خدمتي فيه نتيا كتشري منهم كتشري هادي ولا كتشري تحتاني يعني بغيتي فيها هادي الباب ديالها هي ديري في الشمال داخل السيستم ديالنا كوليكسيون توين توين واتش فيها كبيره وفيها المين فيها كبيره هنايا كتشوفها فيها 10 كيلو بس هذه الميني ديالها هي هذه كتحل بحال هكا هذه ممكن بالنسبه للملابس الداخليه بالنسبه للحاجات اللي كان عندك على رجي ولا شي سيستم بلاك كتخدمي فيها وهنا بالنسبه للحاجات العاديين كاملين كتخدمي هذه ديرنيير تكنولوجي اللي كاينه دابا حاليا دابا في ايدج. اي لو بري Le prix, c'est le prix initial c'est 27 000. دابا حاليا خلاوها 20 000. كتمشي معايا كذا هادو كامله كتمشي معايا كلها. وشنو هو الموضوع ديالو؟ هنا 8 كيلو هنا عندك 12 كيلو. الا كانت عندك عاد كنتي صغيره سي 130 صغيره هذه اللي صغيره فاش عندك بالنسبه للملابس الداخليه كاينه التطبيق هذا